عسلامة. اليوم عيد ميلادي، وبما اني فيجن ما ناكلش يعني اللحوم ومشتقاتها بما فيهم البيض يعني العظم، دونك باش نعمل خبزة جاتو من غير بيض. تابعوا معايا. باهي، هوني خدينا 3 كيلات فانينة قمح، وزدناهم 4 مغارف ذرع مرحي. خدينا كعكتين برقدين عصرناهم، حشنا البجو متاعهم. اون باراليل نحضروا قهوة كافيتيير معناها الصحفة اللي كايلنا بها باش نعملوا مقدارها سكر. هوني عندي شوية زيت برقدين باش نضيفوا شوية، باش نضيفوا عصير البرتقال توا، اما باش نخليو منه 3 مغارف على جنب باش نعملوا بيه من بعد الجلاساج. نضيفوا نخليو شوية للجلاساج. باهي، نفس الفنجان هدايا باش نكيلو بيه الزيت اما ربع متاعو، يعني مقدار 4 مغارف كبار زيت. باش نضيفو مقدار نص فنجان قهوة كيف هذا، وتوا نبداو نضيفو في الماء تدريجيا حتى لين يولي القوام متجانس كيما تراو فيه هكا. باش نحضروا الفورمه متاعنا هذه توا، نحطوا فيها شويه زيت باش ما تلصقلناش. نحطوها في الفور. خبزتنا حضرت. باهي، نجمو ناخدو كردون نقبوها، وبيان انا بالنسبه ليا جات مشقه من عند ربي، دونك باش نزيدها توا سيرو. خليو الخبزه متاعنا تشرب في عقلها ونمشيو نحضروا الجلاساج. باش نحطو 5 مغارف سكر محور. توا باش نبداو نضيفو في العصير متاع البرتقال بشويه بشويه، او كنصبو شويه هكا ونحركو، نضيفو تدريجيا لين نضيفو القطره الاخرى لين القوام يولي بالشكل هذا. واخترنا التزيين يكون ناتشورال. واليوم هو عيد ميلادي انا واختي التوأم، هذاك علاش اخترت نحط الحروف الأولى متاع اسمي واسمها. وهكا عملنا اذن جاتو عيد ميلاد من غير عظم للجماعة اللي ما ياكلوش عظم بطبيعتهم والا فيجن كيفي انا. وللجماعة اللي تتبع في نظام غذائي نباتي كيفي تنجموا تتابعوني المزيد وصفات جديدة ان شاء الله. توقع لكم، باي باي.